قالوا سألوني عن حصرون مينا، قلت لهم برج للأبطال مينا. لك يا ويلي، وإذا الأرنب يشرب من نبع مينا يغطس بالسباع وما يهيا. أهلا وسهلا، شرفونا أحبابنا. اليوم رح نروح على حصرون، بس قبل ما نبلش كريم قلت لك نظف ال lens. نطفت الكاميرا، صار فينا نبلش حلقة. أول وقفة عند مطعم العائلات. اهلا فيك. Cheers. مطعم العائلات هو مطعم قديم، رخصته بال 63، في كل الاكل اللي هو من الضيعة، يعني بلدي وكل شيء عندنا اياه بلدي، حتى البندوره والخيار والفتوش. حبيت الورق عنب قديش صغار. ايه، في حتى اللبنة هي لبنه معزة. حبيت الحمص، طعمة هذا الحمص السميك، يعني طعم الرضاعة. لانه هو حب لبنه acidity تبعها مش معقول. عندك هون بالفتوش البندوره هي من حصرون، عندنا البقله من حصرون، الفجل هيدا موسمه هلا بحصرون. السمبوسك مثل البسكويت، شوية لبنه او شوية حمص عليها، مش معقول. انبسطت كثير بالقعده. الفريت مقصوصين على الايد، على الايد من البيت. حبيت كثير السمبوسك، هي من حصرون. كنت 6. ايه. الكبسات، الكبه النية، الورق عنب ملفوفين لف وحده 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 وحده. اللبنة عظيمة، لبنة معزة عظيمة عظيمة، وحبيتها كثير مع السمبوسك. ومثل ما هي هيك فيها حموضة و acidity كثير حلوة. بعتقد هول أطيب سمبوسك أكلهم بحياتي for the record. الطبيعة، ريحة الشجر. وصلنا على بيت كتير قديم، بيت جاكلين. تنشوف شو محضرت لنا. اهلا وسهلا، كيفك؟ كيفكم انتم؟ ماشي الحال؟ كتير حلو بيتك. تفضل تفضل، بدي فوت اتفرج جوا قبل ما نبلش. تفضل، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، bonjour يا قلبي. كتير حلو. هي أول مرة بفوت على بيت فيه أوضة كتير كبيرة مقسومة اثنين بخشب وازاز. اسمه يوك، يعني بتفوت على الصالون. نرجع لحقونا على الاوضة. شو عم نطبخ؟ مربى المجاز. قديش بده وقت؟ ايه؟ قديش بده وقت؟ هلا صرنا تقريبا شي ساعة ونص حاطينه، يعني بنروح شي ساعتين وما فوق. لأنه ما في كمان تقوي النار كتير بيحترقوا. بعمل كل شيء، كل يوم بعمل شيء، كل يوم كل يوم عندي عامل اشياء. كاتشب، يعني صلصة مش كاتشب، صلصة. من نوع الكاتشب؟ مربيات من جميع الأنواع، عرق، كونياك، مي زهر، مي ورد، روح النعنع، قصعين، شراب توت، شراب الورد. شو بدك اسألني وبقول لك ايه. يعني الناس السواح اللي جاي على الضيعة بتجي لعندك، فيها تنام عندك، ايه، وبتشتري اغراض من عندك، بيتروقوا من ترويقتي. بحط 6 انواع مربيات، النوع اللي بيعجبهم بياكلوا. وهلا sorry انا وصلوا ما عملت لهم شراب الورد ولا توت، معلش بسيط. بدوقوا شراب الورد ولا لبنه، 6 انواع مربيات، عندنا زعتر، عندنا كبيس مشكل. ايه يعني بدك تقول مثل العسل، شفت العسل مثل العسل، كثير طيب. هذا مميز، هذا ما حدا بيعمله عن جد. الاحمر يعني ولا حتى بتحسي بقشره الخوخه ولا لا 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 ابدا. لا بقشرها مثل الزبدة بتذوب تحت اللسان. كثير طيب هذا، كثير كثير. والمشمش طيب والسفرجل طيب، لاقط مزبوط. ايه، سكره خفيف، كبه ما بينكبوا، طبه ما بينطبوا. والله انت لسه جديدة اليوم. كثير حلو عايشه ببيت عن جد ولا ألذ من هيك. الحجر، الجنينة، النبع، الروايح الحلوة، المونه، يعني شو أكثر من هيك واحد بده؟ روعة. قولي لي قديش طيبة؟ ما أكل من كاتشب جاكلين ما أكل. كثير حبيت بطاطا عندي. هونيك في كرسي هونيك. رح نعمل بطاطا وجبنة ظرفية، بندورة من جنينة حمرا ومستوية. ايه، والخيارات من جنينة. تفضل زوزو. هيدي هي عيشة الضيعة، والخيارة يلي بتقرش. أقدم كنيسة بحصرون اسمها مار ليبا، يلي هو شفيع حصرون، وبيحتفلوا بعيدة بآخر أحد من أيلول. الشوارع الضيقة، الحجر، الأبواب المفتحة، الناس كبار بالعمر قاعدين، الضوء الأبيض، ضيعة pure ضيعة. Page House of Tasty One في ال number وكل شيء. Great. الفكرة بلشت انه كان عبالي اشتغل بالصيفية، فاهلي اقترحوا انه يفتحوا محل. بكره بتبلش برمة حصرون. ستة الصبح من بعد نوم كتير حلوة، واعي maximum جوعان ومشوار حصرون بيبلش. كل هالعالم نايمة. تنكفي مشي. 4 ساعات نوم قد 10 بال AC ببيروت. تيسر. في ناس بتبلش نهارها بالقهوة، هون ببلش نهارنا بالعرقاب. بلدي 100%، لحمة نية، كبة نية، كفتة نية، قصبة نية، الحر كله بلدي. من 2:30 الصبح اذا انتم بالجبل فيكم تجوا تشربوا قهوة للوحدة الظهر وخلصت. قهوة وسيجاره. هي. طيب هون الطريقة كيف هي؟ هي وحده كثير مرة، وحده كثير فيها سكر وبتعيرهم. صحتك، صحة هالضيعه. صحتك، اهلا وسهلا فيك. طيب قهوتك. بيفتح 7:30، فينا نكزة بكير، فرح نفوت دغري كبسة على الفرن والتحضيرات. فرن العمرية بيفتح الساعة 7:30 بالضيعة، بأول الضيعة من ميلة بشري. شوي استمع احلى تمي. شو طيبة منقوشة الزعتر. هيدي منقوشة رقيقة، عجينتها كتير طيبة، محمصة كتير على الطرف، كتير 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 كتير، زعتراتها كتير حادين وكتير قوية، كتير كريمة. لا هيك تبيشة نهار يا بلا. بلش مشوار نزول على كعب الوادي، نازلين على دير مار يعقوب اللي هي كنيسة صغيرة، منظر كتير حلو، نزلة كتير قوية بقلب الوادي، بتشوفوا كل الوادي تحتكم. يلا نازلين نازلين تفرجيكم شو بتكتشفوا. منظر روعة. هيدا وادي النوبين، صوت المي، صوت العصافير، وكيف ما تطلعوا بالوادي، كيف ما تطلعوا بالجبال بتشوفوا أو بيت صغير أو مغارة أو جورة بالصخر. رائع، أحلى بلد بالعالم. بعت لي جوزيف message من شي جمعتين وقال لي شو رايك نعمل شيء بحصرون؟ دغري لبينا نداء، جينا صورنا حصرون. بعرفها بقطع عليها بس مقطع من الطريق الفوقانيه، وبتفكروا حالكم تعرفوا حصرون، رح حديث ما تنزلوا تتمشوا بشوارعها القديمة، تتعرفوا على شعبها، يهتموا فيكم، الكرم، الاكل الطيب. ثالث ترويقه بلشنا بلحمه نيه، بلشنا بعدين بمنقوشه، وهلا رجعنا على Route 829. حبينا نجدد بيت ستة ونرجع نعمل القعدة اللي كنا نقعدها تقريبا من شي 20 سنة نحن وصغار. ال concept شوي modern اكثر من انه بيت ضيعه، يعني بتحس الترويقه شوي اجدد مما نحن متعودين عليها بالفخار وهيك. حلوم مشوي، طري دايب، ملوحته كثير خفيفة، بيض، بيض فري، لبنه، جبنه، انا بدي ادوقك بلديه، خياره طازة من جنينة. البيض الفري من عندي by the way، مش من حدا غريب ابدا. شنكليش ومنكفي البرمة. حلو حصرون. هيدي مونة الشتاء؟ هي مونة الشتوية، رب بندورة. نحن بنعبيها بقنينة. قديش بدها وقت؟ بدها شي ساعتين. اوه يا الله شو حلوة الضيعة بلبنان، أحلى شي جو الضيعة بلبنان. يا الله يا رائع شو حلو. Bonjour، كيفك؟ منيح؟ اهلا وسهلا فيك. اهلا وسهلا فيك بحصرون، هي اول شغله، وبمحلي كمان اهلا وسهلا فيك انت واللي جابك. المحل نشكر الله انه نحن مشينا اول ما بلشنا بمحل صغير، نشكر الله، الله فتح بوجهنا واشتغلنا وكدينا توصلنا لهون. يعني اخضر، بقدونس اخضر، سبانخ، سلق. يلي بينزل على بيروت بيجي لعندك بياخذ كيس مثل ما هو بضل ماشي، مثل ما هو بيمشي. الله مبارك بهالارض فعلا، ونحن بنشكره على كل شيء عم بيعطينا اياه عن جد. من قرشه بقر صافي من هون، من عند بيت اخواتي، من بيت ابن خالتي عنده بقر، بغليه بغليه، هيدا الوحيد ما عنده اي فيروس فيه، لانه عن جد بينغلي كتير وبيرجع بخلطه منيح منيح وبحطه بالزعتر اللي نحن بنحوشه كمان. هي الزعتر اللي بنحوشه، حتى الزعتر هيدا انا من عندي حوشه وانا بخلطه ببيعه كلهم الزبونات كتير مبسوطة، وانا بشكر كل الزبونات لانه فعلا اوفياء. انا كان عندي تخشيبه واجوا لعندي على هالمحل وضلوا معي على طول. شو هالوادي العظيم، الهوا كيف بضل عم بيضرب فيه من تحت، منظره بياخد العقل، بياخد العقل، بياخد العقل. وصلنا على جنينة واشتهيت تفاحة دغري من الشجرة. جنينة كتير حلوة مزبطة، شفتوها بدرون من فوق، زيح حتزيح. تفاحة على 1800 متر. تعالوا نتعرف على صاحب الأرض، جوزة لسميرة. هيدي مصلية للفار، بنحط لها الطعم عليها يعني هون، بس مجرد ما تطلع عليها بتبرم وبتجي بالمية، ما بتعطف ابدا. وين؟ يعني نحضرهم بال cartoons. ايه؟ يعني نحضرهم بالرسوم المتحركة من زمان. ايه حقيقي توم اند جيري. بشيل فاج بحط فاج على طول، ما بنقطع يعني، مجرد ما يخلصوا الفاج بيكون طلع فاج ثاني. التوريق كله سوا بتاخذوا المدام على البيت، بتفرموا قوامه من دون ما تنقية يعني. الكيلو تبعها كيلو يعني 9000 جرام بعد ضبط، ما بيروح منه هدر نهائيا ولا حبه ابدا يعني. هلا عم نرش لك الجزرات تندوقك اياهم. جبنه، عرق، بيض بلدي، الترويقه تحت الشجرات، روعه من الروعات، مش معقول يعني. شو بدي اخبركم الاحساس يلي مش اكل هيك، يلي مش عايش هيك، يلي منه شايف هالشي بلبنان، يلي منه جاي على لبنان وعايش هيدا ال experience، منه عايش من الاخر. عنا جبنه بلديه، عنا قريشه، عنا لبنه معزة مع فليفله لونها احمر بتصير، عنا كشك اخضر، شنكليش. شنكليش هو الروكفار اللبناني، الجبنة المعتقه المنشفه، زعتر على الوجه، زيت زيتون. أنا عم فكر إجي أعيش عندك. بدك أهلا وسهلا فيك. روعة، مش معقول مش معقول. بنشكركم. merci merci. شفتوني حبيب القلب. ما في منكم. أهلا وسهلا فيكم. عن جد wow، شو هال experience. يلا بنكفي البرمة. عول عول، مش عال عال، عول عول، بدكم تقولوها من هون على الشمالي. وتاني ميل في بيتزا شربل، بس بيتزا شربل بيطلع على باله كل يوم سكر خطه وما يرد علينا، فما راح نفرجيكم اياه اليوم. مراحب. يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا يا اهلا بالشيخ انطوني. فرحان قلبي بوجود احبابنا، فرحاني قلبي بوجود احبابنا. حصرون بلدنا والعرق مشروبنا، حصرون بلدنا والعرق مشروبنا. هي هيك. إذا ما بتاكل هيك الدجاج ما طيب. طبعا. ما طيب ما حنطعمكم منه. جنى ويامي جنى ويامي جنى، فرحان قلبي بوجود احبابنا. عنده الكيف قالوا ابن حصرون، عنده الكيف عالي تحت القصر بغني طرايا. الله معك. Bye bye. الله معك. Wow، هيدي المي اللي عندنا هون بتشربوا الناس منها. اكيد. جوزيف، مطعم راس النبع اشهر من يعرف بالمنطقة على راس النبع، وهي كمية المي من عندكم الارض. من عندنا من هون من نبع راس النبع. طيب المطعم قد ايه صار له وقت؟ المطعم من سنة ال70، يعني 49 سنة. تخيلوا انا عم تشربوا كاس عرق مخلوط من المي يلي هون من مية النبع، تخيلوا عم تشربوا مي من مية النبع مسقعه مثل ما شايفينها، مثل كانها طالعه من براد. كانوا حاططها بالبراد. لقمة جبنه، لقمة نيه، اللبنة من الضيعة، الخضرة كلها من الضيعة، كله من هون من الضيعة ومن المنطقة. هوايات حلوين، شوب ما في عندكم ومنظر رائع. كل يوم بنذبح كذا ذبيحة مثل ما انا شايف، يعني كثافة العالم عندنا ما بتخلينا نترك شيء من نهار لنهار، فكل يوم عندنا ذبح جديد. جوزيف، merci merci على البرمي، ميرسي على ميرسي على هاليومين، ميرسي انك جيت علمتنا اكثر نحب ضيعتنا وخليتنا نشوف اكثر قصص يمكن نحن مش شايفينها ويمكن نحن مش بارمينها. Thank you انك لبيت الدعوة، واكيد حنرجع نشوفك قريبا بمشوار ثاني بحصرون. اكيد نشوف بركة الشتوية بحصرون كيف بتكون. بوعدك اذا الله رد. بتخلص البرمي بقشطه، بقشطه معمولة home made مع عسل من الضيعة، الروعة من الروعات، منظر كثير حلو. نقلنا على الطاولة هون بتشوفوا حصرون من هون. هيدي هي حصرون، ضيعه من ضياع لبنان، من احلى ضياع لبنان. وما بينقال اكثر من هيك. ان شاء الله تكونوا حبيتوا الفيديو، بنلتقى بحلقة ثانية بضيعه جديدة باحلى بلد بالعالم. مشوار بكفي.